منذ وصولكم المغرب؟ وتجمعنا شهر الكره جمعتنا بحال عائله، بلاد كامل فرحوا معنا، حطينا ال maximum. بحال اللي قلت مرة اخرى، يسمحوا لنا على هاد جوج ماتشات الاخرين، بحق الدراري تقاتلوا، ما عندي ما نقول، وشفتوا والروح اللي عندهم، ماتوا على القميص ديال المغرب، وهذه اللي مهمه، الروح ديالهم. عارفين دابا ملي كيجيو يلبسوا هاد القميص يتقاتلوا، وهذا الشيء اللي كنا بغينا. واش انت لاباس؟ واش انت لاباس؟ واش انت ما فتيش حتى المربع ديال دارك؟ ما فتيش المربع ديال دارك وكتحاول انك تدوي على واحد المنتخب او لا على واحد الفريق او لا واحد الشعب اللي وصل للمربع الذهبي، بحكم اننا حنايا كنمثلوا الفريق ديالنا والفريق ديالنا كيمثلنا، donc الشعب المغربي كله وصل للمربع الذهبي، وانت لانك مقموع وغتبقى حياتك ديما مقموع ما فتيش المربع ديال دارك. وفي le temps اللي نتايا جالس حال تيك توك كيف شي مرا وكتشطح على التيك توك وكتشطح على الاغاني، زعما عند بالك راك كتكلاشي، حنا ولادنا خلاو العالم كامل يعرفوا المعنى ديال النجمة الخضراء. donc عندك خلل كبير صاحبي، وعندك مرض كبير عمرك ما تعالج منه، والتاريخ عمره غيعالجك منه، لان هادشي غيبقى متورخ. كنت كنتمنى، وحتى انت اكيد كنتي كتمنى انني نقول لك معليش، الوقت والزمان ينسيك، ولكن للاسف وبكل روح رياضية غادي تقبلها، الوقت والزمان والتاريخ ما كينساش. ولادنا سبوعه، ولادنا عرفوا العالم شنو هي الراية الحمراء، النجمة الخضراء، ولا عزاء للحاقدين، وان لم تستحي فاصنع ما شئت. وحنا فرحانين وما كايناش شي حاجة غتعكر علينا الفرحة ديالنا من هنا 10 سنين قدام. شو اللي عطا الله مكاتيب، مكتوب الله كيتصرف. وسبحان الله حنا شعب زوين، قلبه بيض. شوفوا سبحان الله ابسط حاجة فرحاتنا، هادشي راه بالنسبة لنا حنا شي حاجة بسيطة وفرحنا، ما بغيناش الكاس، لا لا، حنا بغينا هادشي اللي وصلوا ليه وليداتنا وبخير، ومازال ان شاء الله نهار السبت هادشي اللي عطا.